السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. المهم اليوم جينا معكم في واحد الدرس جديد، اللي هو الدرس ديال واحد الساك صغير، خاص بالوراق وبالهاتف النقال. بالنسبه للصيف كنحتاجو بحال هذا الساك. الطريقه كنحتاجو جوج ديالو تبعوا طروفة، معنا سهله. غيكون فيهم تقريبا كنح 14 على 21. غتمشي منهم جوج سنتيم ديال الخياطة، يعني سنتيم من هكا وسنتيم من هوك. وغنحتاجو هاد الطرف هذا، تقريبا فيه 5 سنتيم. غتمشي فيه سنتيم سنتيم، غتبقى فيه 3 سنتيم ديال الخياطة. كنعبرو الدورة كاملة ديال هاد الطرف اللي مستطيل. وغنحتاجو واحد جوج طروفة اللي غيكونوا دوبلور، وهادو غيكونوا تورات ديال باش ميبانوش السناسل. تبعوا معنا ان شاء الله طريقه ديال الشرح. نحتاجو 3 سناسل، وواحد الصمطه تقريبا فيها 1 متر و20 حتى 1 متر و30. هي هادي كتكون خاصه باش نهزو الصاك. وواحد هادي ديال الزياده والنقصان، بياسه. المهم الطريقه ديالنا ان شاء الله، الصمطه غتكون فيها ما بين 32، وهاد البياسه هادي. تبعوا معنا ان شاء الله. الطريقه راه سهله الا تبعتوا الطريقه. يعني اي واحد واخا يكون مبتدئ يقدر يخيط بحال هذا الصاك. آه، صاك مهم بالنسبه للوراق وبالنسبه للخرجات. حاجه غنديروها، غناخدو هاد القطعه ديال الفوق، نقسموها على جوج. القطعه تقريبا فيها 26 سنتيم زائد 2 سنتيم ديال الخياطه. بغيتو ديروا قل من 26 ماشي مشكل، على قد السلسله اللي غتكون عندكم. والطرف الاخر غتكون فيه 44 زائد 2 سنتيم ديال الخياطه. هاد المقاسات كنحصلوا عليهم بالقياس ديال المستطيل اللي عندنا ديال هذاك الطرف. يعني غنحسبوا المسافه كامله. دابا غنقسموا هاد الطرف هذا على جوج، هاد الطرف هذا. وغنحتاجوا واحد جوج طروفه الا كانت عندنا سلسله قصيره. غنحتاجوا واحد جوج طروفه صغار. وفي حالة لما بغيناش نديرو هادوك الطروفة الصغار، هداك الشيء اللي خاصنا من هاد الطرف غنزيدوه من الطرف الاخر. يعني غنزيدوه في الطرف الاخر اللي غيكون عندنا الجهة المعاكسة. دابا انا غنقطعو واحد جوج طروفة باش نكملو بهم السلسلة، مع السلسلة جات قصيرة على الطرف. غنقطعوه بهذا الشكل هذا. صافي غادي ندوزو ان شاء الله باش نكلاصيو ديك السلسلة. غنكلاصيوها، غنحاولو نكلاصيو السلسلات بجوج، ومن بعد نديرو ليهم واحد الأوبور من الفوق. دابا كنديرو واحد الأوبور من الفوق بالنسبة للسلسلة، ومن بعد غنكلاصيو ان شاء الله ما بينات هادوك الطروفة اللي قطعنا. دابا غناخدو طرف من هادوك الطروفة اللي كنا فصلنا جوج طروفة. ناخدو واحد غنقطعو واحد الطرف تقريبا على 2 سنتيم. غنديروه نلصقو فيه السلسلة مباشرة. هاد السلسلة غناخدو فيها مثلا نص سنتيم، وكنكلاصيو الجهة الاخرى حتى هي. ومن بعد غنديرو ليهم ان شاء الله اوبور، يعني ندوزو لهم واحد الخياطة من الفوق ونكلاصيوهم من الجناب. ضروري نكلاصيو من الجناب على حساب باش ما تخرجش لينا السلسلة. ونقطعو داكشي اللي زايد ونكلاصيو حتى من الجهة الاخرى. ومن بعد نكلاصيو عليه الدوبلور اللي غادي باش يولي هذا جيب. خاصنا دوبلور. هاد الدوبلور هذا باش ما يبقاش باين لينا ديك البيوضية من التحت ديالو. غنزيدو ليه ان شاء الله واحد الطرف. نزيدو ليه واحد الطرف باش يدرك لينا ديك البيوضية، باش ملي نحلو السلسلة يبقى يبان لينا الطرف خضر. نتني واحد شوية ونخلي واحد سنتيم من الفوق. هذاك السنتيم علاش خليناه؟
باش ما يجيناش الغلط ملي نبغيو نخيطو الصاك. دابا غنمشيو معاه اوبور. من بعد ما مشينا اوبور دابا غادي نكلاصيو هاد الطرف اللي فيه السلسلة فوق الدوبلور مباشرة، ونحاولوا نجيبو داك الطرف اللي فيه السلسلة يكون الطرف اللي الخضر اللي خيطناه في الدوبلور يكون مباشرة تحت من السلسلة، باش ملي نحلو السلسلة ما يبقاش يبان لينا الدوبلور. بهاد الطريقة هادي نحلو السلسلة ما يبقاش يبان لينا الدوبلور، يبان لينا غير الطرف الخضر. من بعد ان شاء الله غنتاقلوا هذيك السلسلة وغنخيطوها، غنخيطوا عليها هادوك الطروف اللي كنا قطعنا على جوج. غادي نضيفوا طرف على اليمين ديال السلسلة وطرف على اليسار ديالها، والسلسلة غتبقى عندنا الوسط، وغندوزو واحد الخياطة من الجنب ديال الثوب اللي خيطنا عند السلسلة باش يجي مفيني. كنحيدو دوك الطروف اللي زايدين، نخيطو مباشرة دابا الطرف الاخر. ومن بعد ان شاء الله غنمشيو باش نخيطو واحد الصمطة اللي غتكون مهمة ان شاء الله، باش مهمة الصمطة هذه هي الطريقة ديالها راه هي سهلة، خاصنا غير هي غتحتاج واحد جوج بلاستيكات خاصين ديال السماطي، وحده كتكون كتشد الصمطة من الجناب، وحده كتكون خاصة بالزيادة والنقصان، يعني تقدر تطول هذيك الصمطة وتقدر تنقص منها. الصمطة هي هادي، كنديروها تقريبا فيها متر وثلاثين حتى لمتر وعشرين. غادي نكلاصيو جهة غد كلاصة عادية، والجهة الأخرى غنحتاجو هادوك البلاستيكات ضروري. اللي ما لقاش بلاستيكات يقدر يديرها ديريكت، يعني على العبار اللي بغا هو. المهم بالنسبة للبلاستيكات كنحتاجو جوج، وحدة كتكون خاصة غادي غتشد لينا الطرف، ووحدة غتكون ديال الزيادة والنقصان. اول وحدة غنخشيو ديال الزيادة والنقصان، تنخشيوها من جهة، كنسرحو الصمطة نيشان باش ما تجيناش ملوية، وكنعاودو نخشيوها من الجهة الاخرى يعني عادية، وعادة تنخشيوها في هاد البلاستيكة هادي. ومن بعد كنعاودو نديروها في هذيك الخرصة الوسطانية، هاد الخرصة الوسطانية باش نبقاو نتحكمو في الصمطة كما بغينا حنا بهاد الطريقة هادي. ومن بعد ان شاء الله كنكلاصيوها كنبعدوها شي شوية وتنكلاصيوها، تنديرو ليها واحد لاريطمو مزيان، تنحاولو باش نشدوها مزيان باش ما تحلش لينا ما نكونو مثلا هازين الصاك. تنعاود نحاولو نديرو لاريطمو مزيان. من بعد دابا احنا دابا خيطنا، ولا دابا هذه الزيادة والنقصان تقدر تزيد وتقدر تنقص كما بغيتي في الصمتة. والجهة الاخرى ها هي، والجهة الاخرى كنزيدو فيها واحد الطرف هذا تيشد لينا في الجهة الاخرى باش يخلينا نتحكمو في الصمتة الزيادة والنقصان. تا هو تنكلاصيوه مزيان، ومن بعد غنمشيو باش نلاقيو الطروف بجوج، يعني غنلاقيو هذاك الطرف الكمالة ديال الدورة ديال الصاك اللي خدامين فيه دابا، تنكلاصيو من هاد الجهة وتنكلاصيو من الجهة الاخرى. كنتاكدوا بان هاد الدورة على قد الصاك نيشان، كنعاودو نعبرو الا كان زايد شي شوية تنقصوه، كان هو هداك راه تنكلاصيو عادي جدا. دابا غنعبرو الدورة ديال الصاك كامل
كنخلي واحد سنتيم تقريبا في الجناب وكنعبرو. كنتمو ديما نخلي واحد سنتيم وتنعبرو حتى كندورو عليه كامل. كنشوفو العدد اللي عندنا، كنشوفو داك العدد اللي عندنا. مثلا الا كانت عندنا 60 كنشوفو السمطة كنقسموها على جوج هي 30. كنعبرو هاد السمطة اللي عبرنا واش فيها 30. الا كانت فيها 30 مزيانة، كانت فيها اكثر من 30 كنقصو منها. دابا من بعد ما تاكدنا من العبار كنجيو كندوزو واحد الابور ولا جوج خياطات، يعني باش يشد لينا ديك السمطة مزيان من هاد الجهة وتا من الجهة الاخرى. ومن بعد دابا غادي ناخدو الميليو، غنبداو من الجهة ديال السنسلة ديال الفوق، ناخدو الميليو ديال السنسلة والميليو ديال الصاك، وكنبداو نخيطو باش تجينا السنسلة في الوسط. كنمشيو عبار ديال نص سنتيم كندورو بها بهاد الطريقة هادي. كنوصلو للقنت كنوقفو وكنعاودو ندورو يتاك يجينا العبار مقاد مع العبار. مخصهاش تكون شي بلية باش ما يجيناش لي بلي ولا التكماش. ملي كندوروها كاملة يمكن لينا ندوزوها نفينيوها بشي بي ولا بالسورجي. الا كان ما كانش عندنا البي بالسورجي كنحاولوا هنايا نحلوا السلسله ديال الجيب وتنخرجوا من هذيك السمطه باش ما تشدش لينا. نخرجوها باش ما تشدش بهذه الطريقه هذه صافي. وكنكملوا الخياطه ديالنا. ديما في القناة كنحاولوا نجبدوا واحد شويه باش ما يجيناش تكماش. كندورو به كامل ونفس الطريقه غنديروها في الطرف الاخر. من بعد حتى هو ما نديرو فيه جيب. تبعوا معنا ان شاء الله. هذا هو الصاك، الواجهه ديال الصاك غيكون في هذا الشكل هذا. كيكون فيه جيب من الفوق وجيب في الكوطي. دابا باقي لينا كوطي ديال الجهه الاخرى غنكملوه ان شاء الله. تبعوا معنا ان شاء الله. هاي كوطي ديال هاد الجهه هذا. دابا النص ديال الصاك ها هو موجود، باقي خاصنا النص الاخر. هذا غنخدمو بنفس الطريقه باش ما نطولش عليكم الفيديو. غنوريكم غير حتى هو كنقطعو فيه 2 سنتيم ولا 3 سنتيم على حسب الجيب قداش بغينا نديروه. بغينا نديروه كبير ولا بغينا نديروه صغير. كنلصقو فيه السلسله حتى هو نفس الطريقه اللي درنا في الجيب الاول. غنقطع الفيديو حد هنا. يعني نفس الطريقه اللي خدمنا به الفاس الاول غنخدمو به الفاس الثاني باش ما نطولش عليكم الفيديو ان شاء الله. الفاس الثاني هو هذا نفس الطريقه اللي خدمنا بها. دابا غادي نلصقوه في الجهه الاخرى، ولكن قبل ما نلصقوه غناخدو ديك القناة غنطراسيوهم بربعه. قناة بربعه غنطراسيوهم باش هما اللي غيجيو مقادين مع القناة الاخرين بهذه الطريقه هذه. من بعد ما طراسيناهم بنفس الطريقه غنخرجوا هذيك السمطه من الفوق باش ما تشدش لينا. وغادي نكلاصيو ديما ديك السلسله غنديروها من الفوق. هذيك ما خصهاش تجي مقلوبه، يعني خاصها تكون الفوق. هنا الا بغينا نزيدو فيها شي لوغو ولا شي حاجه نزيدو فيها للتزيين فقط. مثلا حنا زدنا هذاك اللوغو. غادي نديرو دابا هنايا. هنا غادي نديرو هذاك الاوبور 05 ديالنا غنمشيو بها، ولكن غنقادو غنبداو من هذاك القنت مثلا كنخليو فيه سنتيم وكنبداو كندورو بهذه الطريقه هذه.
من بعد ما كان نخيطو الصاك، دابا دوزنا ليه واحد السورجي باش ما يبقاش عندنا دوك الخيوطه بزاف، ولا كندوزو ليه شي بي رقيقه من تما. دابا غندوزو ليه اوبور، غندوزوها واحد الخياطه غدوز من فوق هذوك الجناب ديال الخياطات، كندوزوها من سميتو كندورو بها بشويه بشويه من هاد الجهه ومن الجهه الاخرى. دابا من بعد ما دوزنا الاوبور، هذا هو الصاك ديالنا. غادي مثلا هاد الجيب نديرو مخصص للهاتف، وهاد الجيب فوقاني الا بغينا نديرو فيه وريقات ديالنا مثلا، تيهز لينا وريقات ديالنا. والجيب الاخر اللوراني نقدروا نستعملوه لاي استعمال. هذا هو الصاك ديالنا، هذا هو الشكل النهائي ديالو. مازال خاصو يتصلح باش يجي واقف. المهم ما تنسوناش من التعليقات ديالكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة، وشكرا على المتابعة.